السلام عليكم زينات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير في اتم الصحة والعافيه. ان شاء الله يا ربي تكونوا مهنيين ومغنيين وما تشكوا من حتى هم، امين يا ربي. جيتكم اليوم في هذا اليوم الممطر، اللهم غيثا نافعا يا رب. جيت ندير معكم شوية تحضيرات للشهر الفضيل، ما بقاش بزاف ونستقبلوا الشهر الفضيل. كان روتين شتوي يعني دافئ، كنت درت فيه شوية تاع الكروكي تاع ام جانا بدون بيض، لكن صراحة ما عجبنيش بزاف، كل واحد والذوق تاعو. وجدت ثاني، كنت موجده des rondelles تاع الخبز، وجدتهم à l'air libre، يعني حطيتهم في الهواء نشفولي، ولكن حبيت نزيد نعطيهم تحميصه وتحميره هكا باش نرحيهم. Voilà، ودوكا كل وحده واش تقدر توجد، اللي عندها حاجة تنحيها دوكا من طريق. ما نحسبوش شهر شعبان، شهر شعبان الناس تكون تصوم، تكون مع nettoyage، كاين هاكا تعرفوا يبداو يخرجوا المارشيات، كش ما تشري طراشن، كيسان، toiles serrées، يعني هاد الضروريات، ماشي الحوايج الكبار الكبار اللي يستقاموا بزاف، ولكن في نحبوا نديروا الفال. Voilà، احنا في الدار ونحبوا نديروا الفال، طريشنات جدد، يعني كيسان جدد، toiles serrées جديد، تحسي باللي شريتي حاجة تستقبلي بها الشهر الفاضل. Donc واش يبقى لنا حنا؟ Le 11 مارس بربي ان شاء الله رانا صايمين. زيدي فيفري نحيه من الحساب، من فيفري تاع nettoyage وتاع خرجات وتاع صيام، صافي. عندك janvier، décembre، ورانا في نوفمبر، يعني ما بقاش بزاف. دوك اللي بقات، اللي قادرة تنحي حاجة من طريقها غير تنحيها، حبه la chapelure، حبه الطوماطيش، حبه القارص، حبه خضار هكا تجمديها. اللي راهي مع بيت الخزين تشوف دوكا واش راهو خاصها، يعني معلبات، زيت، فريك، ال flan، هادو صوالح اللي تحتاجيهم في الشهر الفاضل ورايحين يكلفوك دراهم. هذه هي، تسمى من دركا تبداي توجدي فيهم، ويا ربي اذا لحقتي. انا راني بديت في الكرتونه تاع رمضان، لكن تحبون نشاركها معاكم. عمرت فيها شوية شويه، مازال ما وصلتش للكماليات، راني ندير فيهم بشويه. وكل وحده تعرف واش يخصها في رمضان. دوك انتي واش ديري؟ ديري la liste تاعك تاع واش تحتاجي في رمضان: السمن، العينه، المشماش، الزبيب، واش يسميوها، عندك الزيت تاني يدخل فيها القليان بزياده، عندك الفريك، عندك les épices، عندك ال flan، عندك la chantilly، عندك معلبات، on sait jamais تحبي ديري les tartes وتزينيهم ب les fruits، عندك les fonds de tarte، la pâte feuilletée. هادو كامل حوايج يدخلوا ولازم لهم تجهيز مسبق. يعني حبيبتي الا كان حبيتي توصلي وما تكونيش retard، ابداي من دركا اخذ بالحاجه. Déjà رانا retard، يعني مع الغلاء اللي راه، والله ربي المستعان، ما راحش تقدري تشري كلش في الاشهر هذو اللي رانا فيهم. راح تصرفي مصروفك الشهري ولا ديري بيت خزين ولا واش راح ديري؟ على كل حال الله المستعان. انا راني نتسبب، راني نحضر معاكم كيما راكم تشوفوا، راني بكل مصداقية وبكل شفافيه، حاجة اللي نديرها نوجدها معاكم. هادوك التحديات مازال ما درت لهمش هدف، يعني ما عرفتش est-ce que يروحوا في تاع 150 هذاك، est-ce que نديرو في الاجبان، يعني نشري شوية شوية تاع الاجبان، والا مازال ما على باليش. المهم راه في بالي حاجة من حوايج تاع رمضان اللي نديرهم بهذاك التحديات. لحد الان مازال ما على باليش الهدف واش هو، ربي قدرنا وخلاص. راكم تشوفوا هنايا، راح نعطيكم واحد التدبيره تاع القارص. كي تعصري القارص تاعك وتصفية كامل، au lieu اللي ديريه في les gobelets، انا les gobelets رحت نشري قال لي 15 ولا 20 الف، والله ما على بالي، هذوك البيوضه fragiles. بعد سقسيتو على les sacs de congélation شحال يديروا، قال لي 3000 ال paquet. شريت، يعني une pierre deux coups، منها استعملتهم في الخضار ومنها كيما راكم تشوفوا درتهم كقالب في داخل الكيسان وعمرتهم هكذايا في les gobelets، جمدتهم، ومن بعد كي نجبدهم على شكل gobelet، هذه هي، ويبقاو في المجمد تاعي. Voilà، قلت لكم اللي قدرتي عليها نحيها من طريق، اللي قدرتي عليها بعديها هكا بشوية بشوية بشويه، كيما يقول لك يعني بالقطره يحمل الواد. انا هذا المثل نعتمدو في الامور هادو. هذه هي البنات. لو كان راكي ديري في تحديات ما تحدي نفسك، ما تجبديش منهم، هكذا تصيبيهم في الشهر الفاضل. وين راح تلحقي؟ رايحة تلحقي الحوايج العيد ولا للحلويات ولا يعني الكماليات تاع رمضان. اشري، راهم كاينين des promotions، regardez les promotions. كي تشوفي supérette ولا دايرة promotion، ادخلي les pages وتبعي les publications وين تصيبيهم دايرين les promotions. يا اختي ارفدي روحك وروحي، هذه هي، هذا واش نقدر نقول لك. وكرتونة رمضان يعني كي راني ندير بيت الخزين، من بعد انايا كرتونة رمضان نعمرها من بيت الخزين. بيت الخزين فيه الطوماطيش نحي الطوماطيش، بيت الخزين فيه المزهر نحي المزهر، وهذه هي يعني حتى نحي الحوايج اللي نحتاجهم في رمضان. بالنسبة للطوماطيش هنايا كنت نص رحيتها، طيبتها هذاك النهار ودرتها في ال congélateur، وهذه هنايا ما راحش نطيبها، هذه رايحة نديرها خضرة directement داخل الشوربة تاعي. كاينه اللي رايحة نرحيها وكاينه اللي رايحة نخليها حب. يعني انا يا عجوزتي ربي يحفظها قالت لي انا نرمي طوماطيش حب داخل الشوربة وتجيها سهلة يعني كي تقشرها تجيها سهله. انا واش قلت؟ قلت انا من داك نحب نفور طوماطيش كي تكون القدرة تاعي تتقلى، نحب نفور طوماطيش. درتهم انصاص ونحيت لهم الزريعه وحطيتهم في les sachets هكا، نروح directement نحطها على الكسكاس تاعي باش ما تتجلد ما يصرالها والو. En tout cas هي رايحة تترحى، mais de préférence حاجة كي تجبدوها من المجمد تروح directement في la chaleur، هذه هي. Voilà البنات، كانوا هادو التحضيرات تاع نهار اليوم اللي راني نوجد فيهم معاكم. راكو شفتوا معايا شوية mangetout، شوية كابويا، شوية طوماطيش. الكابويا وال mangetout كنت درتهم نهار من قبل، ما صورتش معاكم على خاطر كنت ندير في العشاء ومن بعد ضربت في راسي باش نقارديهم، صافي ما صورتش معاكم. على كل حال كل شيء راهو امامكم. انا مازال ان شاء الله نزيد نشري شوية كماليات تاع في المصروف الشهري تاع الشهر الجاي، نشري منه شوية كماليات تاع الشهر رمضان المبارك، ونشري شوية حوايج تاع الحلوى، نشري بالك شيكولا، نشري العسل، نشري la vanille، نشري بالك نشري زبدة ثاني ونخبيهم. والفريك مازال باش نشري الفريك. على كل حال هادو هما الامور اللي راني نوجد فيها. انت الا كان قدرتي ديريهم ديريهم، وفري من مصروفك الشهري. يعني ماشي معناتها كي تقتصدي معناتها اللي كاينه تاكليها والمهم ما ديريش الدين، لا لا. انا صح كان الهدف تاعي اني ما نديرش الدين، ولكن دركا راني الشيء اللي عندي راني نفضل منه، يعني ما ندير non seulement يعني ما نديرش الدين، ولكن الشيء اللي كاين نفضل منه. هذه هي، والحمد لله راهي خارجه عليا. راكو شفتوا النهار اللي شريت الخضار المبلغ اللي فضلته، فضلت مبلغ 55,500، ما كنتش نحلم اصلا باللي راح يفضل لي، ولكن مع حسن التسيير والتدبير وواش فضلت من السمانه اللي مقبلها قدرت ان نوفر هذاك المبلغ، وزجت معايا حتى الفاكهة باش تشوفوا انسان كيفاش يكون وكيفاش يولي، يعني حتى حاجة ما راهي مستحيلة. فهمتوا البنات؟ والكرش هذه يعني واحد ما راه يشوف فيك واش راكي تاكلي، هذه هي. انا au lieu اللي يجي كوبيو لي الماء ولا يكوبيو لي électricité ولا يبعثوا لي دار الشرع تاع الكرا، واحد ما طلع ليا، واحد ما طلع ليا كيفاش راني عايشه، فهمتي؟ كي راني نهضر بصفة عامة، يعني واحد ما طلع علينا كيفاش رانا عايشين. يعني انتي فوتي في الاساسيات وهذه هي. وثاني نهار اللي تروحي باش تقضي مصروفك الشهري روحي للاساسيات، الكماليات كاملة ما تخرجيش فيهم. راكم شفتوا القضيان الشهري اللي شريتوه واش فيه الا الاساسيات. السميد كي كان فضل لي شوية من الشهر اللي فات ما حبيتش نشريه، فهمتوني؟ الفارينه ثاني كانت بقات لي ما حبيتش نشريها، وشريت سمن وشريت sucre glace. هذه هي. لكان راكي حابة تخرجي فيها ما توفريش، ما تقتصديش برك، اقتصدي بدون حرمان، وتاني وفري. كي توفري هذاك هو الصح، هذاك هو الشيء اللي رانا نحوسو عليه، لانه بالتوفير هذاك رايحة تعمري بيت خزينك، بالتوفير هذاك دارك ما رايحاش تفرغ. Voilà حبيباتي، انا هادو هما الامور اللي راني وجدتهم معاكم. ان شاء الله الفيديو تاعي اليوم يكون عجبكم. الا كان عجبكم الفيديو ديروا لي j'aime، ماذا بكم تكثروا لي les j'aime، يعني ال j'aime تاعكم هو اللي رايح يخلي الفيديو تاعي يوصل لاكبر نسبه من المشاهدين. وما نكذبش عليكم، القناة عندي 4 سنين وانا فاتحتها، وكل مرة خلاص نبعد عليها. وصلت وين سيبريميت بعض les vidéos، سيبريميتهم يعني كي ما جا تعبت فيهم، vraiment تعبت فيهم في الاضاءة في كل شيء، ما جابوليش مشاهدات. قررت باش ما نوليش ليها، ولكن ما على باليش كيف حتى عاودت وليت. كل حاجة بالمكتوب. انا كنت كملت، كانت تقريبا 5 تاع العشية. قلت ندير العشاء à la fois باش نروح نطيح KO parce que كنت عيانه. هنايا ال mangetout اللي كنت وجدتها ما شفتوهاش معايا، ولكن ما غسلتهاش parce que قال لك زعما كي تغسليها رايحة هي والجلبانه زعما يدوروا. ما غسلتهاش، نهار الاستعمال تاعها يعني نغسلها. الكابويه تاني، هذاك البرج اللي شريتو قسمته على زوج، نص نديرو la soupe ونص خبيتو. طوماطيش كذلك، هذه اللي خليتها بلا زريعه، خليتها هكا يعني انصاف درتها، ودرت طوماطيش هذيك ماشي طايبه رحيتها. la chapelure كذلك مازال نزيد كميه. le zeste اللي ندير به الحلويات. هاوليك هادوما les tranches رايحة نديكوري بهم les plats، ولا في الحوت، ولا نديرهم في الموخيطو نرميهم مع الشربات، يعني عندهم بزاف بلاصه. القارص كما شفتوا، وهادوك نرميهم في les tisanes ولا باش يطلقوا لي البنه والريحه. كان هذا الفيديو تاع نهار اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم، ان شاء الله يكون رضاكم. ما بقى لي الا نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.